السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، نرجع على السكوتر مشان نكملوا يعني. آه، قلنا لكم الموسفتات كانوا مضروبين، غيرتهم، حطيت 75 ان 75. اخواني هلا بنرجع لموضوعنا. هلا في انا مو بس انشر فيديو وخلص، يعني هيك كم قطعة ومشي حاله. انا اريدكم تتعلموا، خاصة الهاويين والمبتدئين، واشي فكرة يعني اريد تتعلموه يعني. هلا قلنا باول الفيديو بالجزء الاول انه البطارية مصفرة، يعني صفر خالص. يعني بتحطها على الافومتر بتعطيك صفر، صفر فولت. حطيتها بالباور سبلاي، يعني شاحن عندي. الشاحن اللي عندي 20 امبير و31 فولت عم يعطي 31 ونص فولت عم يعطي. طبعا البطارية هاي 36 فولت. طبعا هاي اللي ما في يبين، مشكلة ثقيلة يعني. 36 فولت. طبعا ما في داعي، هو مصفرة يعني بالمرة. إذا بتحط بالشاحن، يعني أغلب الشواحن ما يتحملوا هالتصفير، لأنه تيصير أمبير عالي أكتر من اللازم. هي على الأقل البطارية فيها شوية فولت، وبعدين بتشحنها، يعني في تناسب، يعني تيتجاوب معك الشاحن. أما إذا صفرت بالمرة، هلا في كتير البطاريات الليدات أو الليزريات، بيصل لمرحلة تشوف لك الشاحن احترق. خاصة هدول الشواحن الصغار اللي طالعين، هدول السود يعني، هدول الخاص. تشوف لك مثلا على بطارية مثل هاي البطارية صفرت، يكون انه احتمال الفيش مو مزبوط كذا يكون، وعلى اللدات شغالة يعني البطارية اللدات موصولين وشغالين وعم يشغلوها يوم يومين ثلاثة. احتمال فيش الشاحن مو موجود مكان، ما عم يصلوا كهرباء يعني. وفجأة اجى واحد زبط فيش الكهرباء، يكون هي البطارية مصفرة. وبيشحنها يكون ضربت. حتى يجيب بطارية، يجيب شاحن جديد كمان بينضرب. يعني شوفوا، انتبهوا لهاي الشغلة. البطارية إذا صفرت بدها أمبير عالي أكثر من اللازم اللي موجود عليها. أما إذا فيها شوية فولت أو كذا يمشي حاله. المهم نحن يعني بشكل عام، يعني اول خطوه نحن بنعملها اذا بطاريه مصفرة السيوار، بطاريه صغيره او بطاريه كبيره، يعني 200 امبير 100، بنعطيها صاعق. بنقول لها صاعق يعني صاعقه. شلون يعني؟ مثلا هي صفر، انا حطها على الباور سبلاي، و طبعا قطب الموجب مع قطب الموجب، وقطب السالب مع قطب السالب، وبربطها مع البطارية، وبعطيها مثلا 3 فولت 4 فولت بالتدريج يعني. ازداد الامبير يعني معناته اقلعت البطارية، بنتركها يعني فترة، وهكذا بالتدريج الى ما يصل لمستوى البطارية. يعني اذا بطارية 12 فولت، يعني هي الشحن تبعها بيصير 14.2، او يعني وصلت لدرجة نحن هلا بنعايرها 14.5 او 14.8، كله بيمشي حال. يعني هلا البطارية بشكل عام لما تشتري بطارية، هدول مثل هدول البطاريات تبع الليزر او كذا، او اي بطارية، او مثل هالبطارية مثلا، هاي 6 فولت طبعا، هاي مو 12. كل البطاريات مكتوب عليهم الفولت، انه مثلا امتى بيشحن الاصغري والاكبري والماكسيموم. يعني هاي الاكبر يعني ماكسيموم. اعلى درجة لان مثل هالبطارية يقول لك اعلى شيء 7.4 فولت ماكسيموم تبعها، يعني 7.4. هلا اذا 12 فولت، اذا 12، هلا هي تبع ال 12 مو مكتوب عليه، ممحي يعني باعتبار قديمة. ال 12 فولت مكتوب الماكسيموم تبعها 15. اغلب البطاريات، شوف انه اقرأوا البطارية مثلا يقول لك 13.2، 13، واخر شيء يقول لك ماكسيمو 15. يعني البطارية مثلا مو انه مثلا هي 12 فولت بتروح بتعطيها
كمان 12 فولت. هو لازم يكون اعلى الفولت تبعه، يكون اعلى الشواحن. على المهم يعني هلو هالشرح كله هذا شرحت لكم اياه، بس هذا التنبيه مشان انه هالبطارية، هاي البطارية 36 فولت. ايش بدها شاحن؟ طلع شو ايش حاطين ان الشاحن تبعها، حاطين الشاحن تبعها 42 فولت مستمر. شوف شلون تناسب يعني، بده يكون جباري اعلى يعني. بطاريات البسكليت، بسكليت الكهرباء، بطاريات البسكليت الكهرباء مثلا 5 بطاريات. وفي من طبعا في اول ما طلعوا بسكليتات كهرباء كانوا بطاريتين، بعدين صاروا 3. اتذكر انا تصلحت من شي 15 20 سنة لا اكثر كمان، صلحت اول بسكليت كهرباء كان 3 بطاريات. كان عندنا هون قامشي ما في بطاريات، من دير الزور اجالي وصلحته يعني. طبعا صلحت البسكليت ورحت اشتريت عدة تبع البسكليت يعني اخر شي طلعت انه بدي افك الدولاب اللي فيه الملف وكذا. قلت ايش انا مصلح بسكليتات يعني صعبة كان كتير علينا هيك شغلة. اخر شي سمعت انه في واحد مصلح بسكليتات يصلح بسكليتات. اخر شي تاري في عنده قطعة يعني، والقطعة تبع جاب لي اياه وصلحت له اياه كمان. هاي القطع هي اللي تكشف مثلا المسكة البسكليت إلى 3 خطوط. بيحطها وبيكبس الكبسة. بيشتغل ضوء الأخضر معناته المسكة شغالة ما في داعي. الدولاب الوراني طبعا هو اللي فيه ملف، له 3 خطوط، الأزرق والأخضر والأحمر. بيوصلوا معهم وبيكبس الكبسة، بيعطيك ضوء أخضر معناته خلاص ما في داعي. أنا هيك شغلات. شوف العدة شلون. الدولاب البسكيت أنا فكيته كان فيه حساسات، 3 حساسات مغناطيسية مثل ترانزستور، بس ترانزستور يعني حساس مغناطيسي. فكيتهم وغيرتهم، وطبعا عندي صور بهيك شغلات انه شلون غيرت. بس صلحت يعني، اذا واحد بده يصلح شغلة بس يتعب حاله بده يصلح. على المهم اخر شي قطعة صغيرة هو اللي بيفحص لك، ما في داعي تفك الدولاب. انا فكيت الدولاب كله. اما اذا عندك هالقطعة بتعرف انه الدولاب خلص ما في شي، الملف جاهز، الحساسات جاهزين، بيعطيك اشارة انه جاهز. بهيك حالة بيكون سهل والعطل يعني سهل كتير. تصور يعني في امور عم تصير معنا شغلات. على المهم انه بطارية مثلا هداك كان 3 بطاريات. 3 بطاريات هلا تضربهم البطارية ب 12 فولت يطلع 36 فولت. 4 بطاريات بيطلع 48 فولت. 5 بطاريات يطلع 60 فولت. بس الشاحن تبعهم هلا تبع ال 60 فولت شاحنه 72 فولت. ال 48 فولت شاحنه هلا انتم قرأوا على الشاحن تشوف يعني كلها هداك 60 فولت. كل واحد في يعني جباري انه يعني هلا منسوب مثلا مثل منسوب المي مرتفع شلون يدخل هيك. هذا تقريبا صاير هيك بشكل. البطارية لازم يكون فولتها اعلى من هاي مشان الشحن تصير. اصلا الاستفادة اكثر شيء من البطارية، اكثر شيء كامل قواها. مثلا يو بي اس يقول لك عم يشتغل عندي 4 ساعات وكذا. هال4 ساعات هو من ال 14، من 13 ونص فولت او 14 فولت ل 12. هذا الماكسيمو تبع انه عم يستعمل اليو بي اس يعني. هي اكثر قوتها يعني. بعدين بيهبط عادة اليو بي اسات على 10 فولت بيفصل خالص يعني. هاي فترة الشغل تبع البطارية هذا فترة. المهم هلا شوفوا يعني بعد ما عبيت البطارية شوي. طبعا انا عبيتها يعني تعبى معنا بحدود شي 24 فولت مو مشكلة. طبعا على المهم انه يكون فيها فولت يعني مشان ما ينضرب الشاحن. يعني هلا هلا قلبناها هيك. هاي مثلا 23 ونص فولت. هلا انا حطيت الشاحن بالكهرباء، وطبعا هاي الجاكيت تبعه وبيجي شلون هلا. مهم. هاي الشاحن هذا هو مشان يبين معنا. هذا الشاحن وهذا الجاكيت تبعه وبيجي لهون. هلا تنفحص. شوفوا اخواني، تنفحص الخط اللي يجي من الشاحن.
خلي إضاءة هيك شوي. هذا الخط نشغل، هاي في لمبة عنا نشغلها، يلا هيك أحسن، باعتبار ما في كهرباء ولا أمبيرات على اليوبيز مشكلة. على المهم هلا هاد شوفوا اخواني، هاي قلنا ايش تبع البطارية، هاي 23.5. هلا هاد الخط نفسه شوفوا هذا جاي هيك من الشاحن. هلا هذا خط الشاحن، بنجرب اول شي خط الشاحن هون، بنشوف جاهز. بعدين حط لكم الافومتر، هاي حطينا نحط الافومتر هون، هاي حطينا الافومتر هون يبين ان شاء الله. هلا هون هاي جاك الشاحن شغلت 42.9، مو مشكلة، هو مسجل عليه 42 43 مو مشكلة، ما يخالف. هلا هاد 42 طبعا هاي الجاك اللي هون بدنا نحطها، وهون بعدين بنوصله بيشحن. هلا هذا على 24 فولت، يعني كل شوي بس نجرب حتى بيشتغل كويس. اشتغل. انا بس خلص هلا انه جاهز، والبلوتوث كمان. على المهم هذا انا جربت لكم اياه. طبعا انا مو انه والله بعمل دعاية انه والله كواني هذا سكوتر وكواني غيرت الموسفتات وخلص فيديو وخلص، لا انا بدي تستفادوا. هلا طلع كل درس عم اعطيه باذن الله انا بعرف ايش عم اعطيه، وباذن الله انا بعرف تستفادوا. يعني هلا كان الدرس مو سكوتر فقط، على البطارية وشون شحنة، شون يعني. انتبهوا العناوين الفيديوهات تبعي كل عنوان تنتبهوا عليه، مو ضروري انه مثلا يكون عم اعطيكم علم الشغله اللي تعلمناها. يعني في شغلات كل مره صحيح بدي اشرح شغله بس على المهم هاد آه، اخر شي مغزى الحديث، واخر هذا الفيديو، هذا الجزء الثاني يعني بدي اسويه يعتبر، والاخير طبعا. هاد هلا درس كان بالتسلسل. اي قطعة بتجي لكم ولو ما شايفينها، كمان العلم الكهرباء والالكترون هيك هو، من البريز وانت جاي، من البريز يجي على الشاحن كذا. اما هون هلا مثل هون، هلا هذا الشاحن تحطه على الجنب تتيجي هون. اما اذا مثلا شغله تاني كان على الكهرباء عم يشتغل، اما هذا على البطارية عم يشتغل. هذا مجرد الشاحن عم يشحن البطارية فقط، اما شغله كله بطارية. بهيك حالة من التغذية بتيجي اول شي تفحص الاساس، شلون انه الطباخ الليزري اول شيء تفحص بريز تبعك في كهرباء ولا ما في. وبعدين تصور يعني واحد يسألني سؤال يقول والله الطباخ الليزري لا يعمل بتاتا، ايش اقول له؟ والله احتمال انه مثلا والله الفولت 5، او احتمال الحساس القرص. يا اخي يمكن هذا عم يتصل معي وما في كهرباء. طبعا ايش بده يعني، في امور يعني لازم واحد شوي يحرك عقله، يشغل عقله شوي. وان شاء الله استفدتوا من هالفيديو، وان شاء الله الفيديوهات الجاية في كتير فيديوهات جاي بدي انشرها باذن الله. يعني طبعا اذا تمينا من الطيبين، يعني ايش في علم تعلمتوه مدة 38 سنة بدي اعطيه باذن الله طبعا. ولا تنسونا المو مشترك خليه يشترك طبعا، وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.